الماكينة اللي حنستخدمها في تنفيذ تصميم اليوم هي ماكينة التطريز بالكمبيوتر الصناعية ماركة تايلور سينسن، وهي عبارة عن ماكينة مدمجة 4 رأس تطريز عادي ب6 ألوان، زائدا 2 رأس تطريز أغباني ب9 ألوان، زائدا 2 رأس تطريز بريم. مساحة عمل الماكينة 28 سنتي بتداخل 2 متر، وبعرض السرير 1.6 متر. لماذا التداخل جعلناه 2 متر؟ حتى يسمح للفريم بالتحرك بين هذه الرؤوس المتنوعة والمتطورة. فشركة تايلور سينسن أول شركة في العالم طورت ماكينات من هذا النوع. سرعة عالية تصل إلى 1200 دورة في الدقيقة كحد أقصى. نظام التشغيل المستخدم هو نظام داهاو D19. نقوم الآن بشك خيوط التطريز وتركيب أحبال البريم أو القيطان، ثم نقوم بشد القماش على الفريم. بعدها نقوم تنزيل التصميم على الماكينة من خلال توصيل الفلاشة على منفذ USB واختيار الديزاين اللي قمنا بتصميمه، ثم نقوم بإعداد إزاحة وأبعاد واتجاهات التصميم. بعدها نقوم بتلوين التصميم، فتبدأ الماكينة أولا برسم التطريز العادي باللون الذهبي، ثم نحدد اللون الثاني على الرأس البريم. نثبت الآن نقطة البداية، ثم نقوم بتشغيل الماكينة. تبدأ الماكينة الآن برسم التطريز العادي باللون الذهبي لتشكيل التفاصيل الداخلية للتصميم. بعدها تبدأ الماكينة برسم براويز التصميم باستخدام رأس البريم. نجي نلاحظ أن رأس البريم يتحرك يمينا ويسارا نحو منطقة الرسم، وهناك مجرى حبل البريم هو الذي يقوم بتمرير البريم على خيط النايلون. بهذا نكون انتهينا من رسم التصميم بالماكينة. خلونا نشوف كيف بيكون المنتج النهائي بعد الخياطة.